السلام عليكم ورحمة الله. رسميا وبالدليل إيران والدول العدو كيسلحوا مرتزقات الجزائر بصواريخ جراد إيرانية الصنع من نوع آراش، وهي نفس الصواريخ اللي تم استعمالها في العملية الإرهابية اللي استهدفت مدينة السمارة. والفرق التقني بين الصاروخ الجديد وصاروخ جراد القديم اللي عند المرتزقة فهو المدى. الصاروخ القديم كان المدى الأقصى ديالو هو 20 كيلومتر، يعني المرتزقة ما عمرهم ما كانوا قادرين أنهم يستهدفوا حتى شي هدف مدني مغربي في الصحراء المغربية. لكن الصاروخ الجديد واللي عطاتو اليوم إيران وبطلب من الدول العدو الجزائرية فالمدى الأقصى ديالو كيوصل حتى ل 50 كيلومتر، وبالتالي ولات مدينة السمارة داخلة ضمن مدى هذا الصاروخ. داكشي علاش تم استهدافها في العملية الإرهابية الأخرى. ومن بعد هذه العملية الإرهابية اللي استهدفت مدينة السمارة فاحنا ولينا عارفين أن المرتزقة وصلهم هذا الصاروخ الجديد من عند إيران واللي تركب على عربة جراد جزائرية واللي كتقدر تهز وتطلق 4 ديال الصواريخ متتابعة يعني في دقة واحدة، عكس الطريقة القديمة اللي كانوا كيستعملوها المرتزقة وهي عبر إطلاق صاروخ واحد من عربة تويوتا. حيت اذا جابوا راجمه الصواريخ الكبيره والمعروفه واللي كتهز 40 صاروخ فما غاديش تقدر انها تدخل في المنطقه العازله وتقرب باش تستهدف الهدف ديالها، وبالتالي فهم كيحاولوا انهم يستعملوا عربه تويوتا خفيفه ويدخلوا بها لاقصى مدى ممكن باش يطلقوا هاد الصواريخ. والتاكيد الرسمي ديال هاد الهضره على ان ايران سلحات مرتزقه البوليزاريو بصواريخ اراش من نوع جراد فهي بانت قبل شي ايام قليله من الان، والسبب هو نشر مرتزقه الجزائر لواحد الفيديو ترويجي واللي بانت فيه العربه الجزائريه وهي كتطلق 4 ديال الصواريخ من نوع اراش الايرانيه. ومن الغباء ديال المرتزقه فهم درقوا في الفيديو العربه الجزائريه واخا حنا عارفينها، وفايت وبانت هاد العربه في احد القواعد ديال مرتزقات البوليزاريو في تيندوف وهي اللي كتشوفوا في الصوره الان. زائد ما فكروش المرتزقه في اننا ممكن اننا ننتقلوا الفيديو وبالتالي غادي ناخذوا صوره واضحه للصاروخ اللي كتطلقوا هاد الراجمه. وهنا فين غادي نتاكدوا بالصوره والدليل ان الصاروخ هو النسخه الايرانيه واللي سميتو اراش. وهاد القضيه ديال تسليح ايران المرتزقات البوليزاريو فهي ماشي جديده، لكن المرتزقه ما عمرهم ما كانوا زاعمين على استعمال الاسلحه الايرانيه واخراجها للعلن حتى مؤخرا، وبسبب الفشل العسكري ديالهم قدام الجيش المغربي والضغط اللي ولى عليهم من الدول العدو ومخيمات المحتجزين في تيندوف واللي بداو كيفيقوا للانتصارات الوهميه اللي كيطبلوا ليها المرتزقه، زائد تحريم المغرب للمنطقه العازله واللي كانوا كيسميوها مناطق محرره وبان المرتزقه هما اللي كيسيطروا عليها. فهنا فين جبدوا الصواريخ الجديده وبداو كيستعملوها في محاوله ضرب الاهداف المدنيه المغربيه وتحديدا مدينه السماره. وهذا الشيء بالمناسبه راه غير كيجبد عليهم الصداع، وما نساوش حتى الادانه اللي دارها الاتحاد الاوروبي مؤخرا على مرتزقه الجزائر واستهدافهم لمدينه السماره. زائد المرتزقه راه ما عندهمش غير صواريخ جراد من نوع اراش اللي كنهضروا عليها، لكن عندهم حتى طائرات بدون طيار ايرانيه الصنع، منها طائرات للمراقبه واخرى انتحاريه. وسبق المرتزقه الجزائر ان تستعملوا المسيرات الايرانيه الخاصه بالمراقبه، لكن قواتنا المسلحه تصدت لها وطيحناها لهم في اكثر من مره، ومن ثم ما بقاوش كيستعملوهم. اما المسيرات الانتحاريه فمازال ما عمرهم ما استعملوهم، حيث المغرب وعلى لسان عمر هلال وناصر بوريطه سبق اليوم فضحوا امتلاك المرتزقه لمسيرات انتحاريه ايرانيه، وهذه الفضيحه كانت دوليا وفي الامم المتحده. زائد هددناهم مباشره وبلي اي استعمال للطائرات الايرانيه الانتحاريه ضد المغرب فهاد الشيء غادي يخلي المغرب يتحرك بشكل كبير وغير متوقع وغادي يغير من الوضع الحالي في المنطقه. وبيني وبينكم ومن غير التهديد المغربي العسكري فالمرتزقه ما باغينش يبينوا الاسلحه الايرانيه باش ما يبانوش رسميا كميليشيات تابعه لايران، حيت عارفين راسهم غادي يتم ادانتهم دوليا وغادي غير يخليو المغرب يحصل على دعم كبير من عند امريكا والغرب والعرب في مواجهه هذه التهديدات الايرانيه في المنطقه، والدعم غادي يكون كدعم سياسي وحتى عسكري. اما بخصوص طريقه مواجهه هذه التهديدات الجديده يعني الطائرات الانتحاريه واللي يمكن يتم استعمالها في اي وقت، في الفيديو القادم ان شاء الله فغادي نخصصوا للاسلحه اللي خاص المغرب يتوجه لها اذا بغى انه يقضي على التهديدات تماما وبتكاليف اللي ماشي كبيره بزاف. حتى هنا غادي يكون الفيديو سالا، نتلاقاو في الفيديو القادم، مع السلامه.